مساء الخير اعزائي المتنوعين. تنوعوا الان. فيلم الوجه، فيلم الوجه، يعني بالانجليزي The Face، يعني الوجه. وراح نشوف هسه ايش راح يصير بهذا الفيلم. هذا فيلم الظهر، وشكرا لكم، في امان الله. عمي، كل شيء جاهز اليوم، الفستق والعلج والحب وحتى المناظر، حتى الطيارة خليناها بالمطار. تامر شي بعد؟ عاشت ايديكم، افتهمتوا؟ خو ما نسيتوا شي، ترى طيحتكم. اي عافية، هذا العلج مالتي مناسي، تجيب لي جداحة. تعال انت لعمك جداحة، يلا دلل عمي، حاضرين احنا بالخدمة، تأمرنا امر. تعال شوف اقول لك، شوف. نعم. انت اخوي صغير وما تعرف كل شيء. اي نعم. بس عمي. انا شنو؟ شنو عمي؟ شنو لابس قيطان؟ انا مو قلت لك قبغلي؟ شو تسوي؟ باتا وباقوها. لا تستحي ولك، انت اخوي، شا هي اخوه لو نعل؟ عمي، شو هي صايرة بالنعل. يا حذية النفق، تلبس الخميس صدق الجمعة. ها ولك باوع، صدق كذي توني مزورهم بعد ما يابسات عين أبوك. تورقنا منهن شوية. ولك لو يجي ابوك ينزل هسه ما صرفنا، ولك فضيحة كلها صايرة. اي والله عمي. مو صح. تمام؟ تمام. اقول لك سيدي جمي، دير بالك على الباميه اللي تحترق. اشتميت ريحة بامية، انت قلت. ناس بتحب البامية، كان احكي لك على البامية. تعرفين بالبامية؟ صدق كذي، ايش كنت احب البامية يعني. اقول لك تعال قعدي قعدي. اي قاعدين على رجلي، احكي لي على البامية، يما روح فدوه للبامية، صدق كذي. الغسل. انا غاسل. شوف اقول لك، بالنسبة للبامية، شوف البامية اللي تخلين فوقها ثوم وتسويها تشريب، تدرين كلش من الصبح طيبة، صح هي غازات وموضوع، بس شنو ما لك علاقة. اجا وقت البامية هسه. بقاشني هذا ازدحام شنو؟ شرطة. ما احب البامية ولي لا حد يفلت. لزمك ايه لزمك، وين تروح؟ انا انكض. عوف البامية. يا بامية. يهم البامية. لك يما يما. شاش بيها الفاصوليا مو طيبة. بقول لك دير بالك على البامية، لا على الطيارة لا تقلبها. ايش قد يمشي الخاطر الله؟ هذا يراد له مخاطرة الظاهر. انت يريد يموتنا؟ بقى اريد اخشى عشر راح يلحق بي. جبان. يما. لك هاي ام البامية. صدق؟ الشاهد راح ارجعك للصومال. لا يستر لا يستر لا يستر لا يستر. اللهم صل على محمد. لو باقي بالبتاوي مو لي. يا بديسكا يقدر يسويها. نداء الى كل الفرارية، التحقوا هسه اني جوا البامية. هاي وين رايحين؟ كل يوم اللي حرمك من الغداء. خبيث. دير بالك لا يزهق المرأة. شا شو تسوي؟ يا ساتر يا ساتر يا رب. هجيه هجيه، أني عثمان. انزل انزل، سيارتي عطلت على الطريق. ها؟ خذ لك تاكسي يلا. صدوق كذب، خذني وياك البتاوين. خطية والله.